السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك الشيخ إلاف غنكملوا لو كور ديال لا طونسيون إلكتريك، التوتر ولا التيار، عفوا التوتر الكهربائي. قبل ذلك يعني آخر فقرة في الدرس كانت غنتحدثوا على لي طونسيون التيرناتيف، يعني التوترات المتناوبة. علاش كنسميو طونسيون التيرناتيف وعلاش كنسميو لو كونترير ديالها اللي هو لو طونسيون كونتيني؟ فقط كلمحة، يعني تذكير او يعني باش تاخذوا فكره باش تفرقوا بين توتر مستمر وتوتر متناوب. ناخذوا واحد المعلم هنايا مثلا. دونك عندنا هنايا او، وهنا عندنا لو طون، الزمن تي. ملي قمنا ب يعني قياس التوتر مثلا اللي كيمر بين واحد المولد، اللي كاين في واحد المولد، اللي قسنا التوتر ديال هذا المولد لقينا بان لا فالور ديالو الى كونستانت على طول. يعني بعد يعني بعد مرور الزمن كنلقاو بان هاد لا فالور الى كونستانت. دونك هذا كنسميوه كونتينيو، هذا كنسميوه كونتينيو بالفرنسيه، عفوا بالعربيه كنسميوه مستمر، تيار مستمر. الان في هذه الفقره هذه غنتعرفوا على نوع اخر اللي هو توتر متناوب. اش كنقصدوا بمتناوب؟ يعني مره تيكون توتر في واحد القيمه، بعد مرور مده زمنيه تيكون في واحد القيمه اخرى. دونك انا عندي الزمن وهنايا عندي او. في هاد لوكا هذا ديالنا، دوك نشونجيو شويه لي كولور، تيكون عندي متناوب. مثلا الا كان عنده واحد الفونكسيون اللي هي سينوس ولا كوسينوس، تيكون عندي متناوب. مثلا هنايا سي 2 كيمشي مثلا حتى جوسكا موان 2، دونك هادي سي موان 2. دونك تكون عنده واحد لا فالور كي اي ديفيني. دونك هادي موان 2، مرات تيكون عاوتاني في موان، تيكون في 1، مرات تيكون في موان 1 مره. دونك كل مره وشنو تيكون عندي واحد الشكل على على هاد الكيفيه هادي، تيكون متناوب. هذا كنسميه متناوب. دونك هذا اللي كنسميه التيار المتناوب. من بعد غنشوفوا شنو هو التيار المتناوب الجيبي. تيار متناوب جيبي. اذا هذا هو الهدف ديالنا، ولا يعني لوبجيكتيف ديالنا في هذه الفقره هذه من الدرس، تعرفوا على التيار المتناوب الجيبي. دونك هذا سي لا طونسيون كونتيني اللي ديجا شفنا. دونك كتكون عندها اون سول فالور دورون توت لو طون، يعني في جميع يعني في اي مده زمنيه خديناها فكنلقاو لا ميم فالور. اذا على بركه الله. دونك ناخذ اون بوينتور ولا اون ستيلات. دونك على بركه الله لي طونسيون التيرناتيف، التوترات المتناوبه. اذا هذا هو الشكل ديال التوتر متناوب، كنلقاوه بحال هكذا تيكون متناوب. اذا نشوفوا لي ديفينيسيون ديال لا طونسيون التيرناتيف سينوسويدال. دونك امتى كنقولوا سينوسويدال؟ يعني هي جيبيه. Alors, la première chose, une tension alternative, يعني واحد التيار متناوب، est une tension variable. هي واحد la tension اللي variable. variable يعني متغيرة. qui prend alternativement deux valeurs limites. اللي كتاخد بصفة يعني متناوبة، يعني بصفة تبادلية، deux valeurs limites. جوج ديال القيم محدودين. مثال إلا خديت مثلا هنايا فاش كتوصل ليا هاد القيمة هادي كنلقاو مثلا 2 فولت، وهنايا كنلقاو مثلا موان 2 فولت. هاد لا طونسيون التيرناتيف محدوده ما بين جوج وناقص جوج. يعني ما يمكنش ليها ديباسي جوج وما يمكنش ليها ديباسي ناقص جوج. مفهوم؟ داكشي كنسميو دو فالور ليميت، يعني محدود. لون بوزيتيف، دونك هادي بوزيتيف، اي لوتر نيجاتيف، وهادي نيجاتيف. داكور. دونك لا دوزيام شوز، la tension est appelée périodique lorsqu'il se reproduit de manière symétrique et uniforme sur des périodes consécutives et égales. إذن ترجمة، التوتر نقول على أن التوتر بيريوديك اللي هي دوري عندما يكون، إلا عندما يعني فاش تيكون لي هاد الإشارة هذه فاش كتكون بواحد الطريقة سيميتريك. اش كنقصدوا بسيميتريك؟ مثلا إلا خديت مثلا هاد الطول هذا، دونك عقلوا لي على الطول، يعني ملي بدات هاد الموجة هذه حتى لهنا، دونك هذه كاملة
بيريود. هذه كتسمى هذه كامله كتسمى بيريود. علاش؟ لان هنا فاش بدات ليا السينيال وهنا فاش سالات، دونك هذيك كامله كتسمى بيريود. دونك الا خديت هاد البيريود وعاود عاوتاني خديت نفس البيريود هي هذه حتى لهنا، وعاود عاوتاني خديت نفس البيريود حتى لهنا، كنلقاها بانها متماثله، الي سيميتريك، كنقولوا سيميتريك. وملي تنقول يونيفورم يعني يونيفورم يعني منتظمه، كتاخذ هاد لا فالور، يعني هاد الطول ديال هاد الدور هذا كامل بحالو بحال هذا في لا ميم طون، يعني في لو ميم طون sur des périodes consécutives et égales، يعني في الادوار اللي هما متتاليين. دونك consécutif كتعني consécutif كتعني متتاليه، و égal يعني متساوي، يعني هاد الدور من هنا حتى لهنا كيساوي ليا هذا حتى لهنا، كيساوي ليا هذا حتى لهنا، دونك تيكونوا متساويين. Alors, la tension alternative sinusoïdale, علاش تنقولوا لها sinusoïdale؟ Et toute tension alternative se décrire par une fonction sinus. دابا نشوفوا شنو هي une fonction sinus، واحد الداله ديال sinus. اذا هاد الصوره هذه حصلنا عليها بواحد الجهاز سميتو لوسكوليسكوب. دونك هذا كيتسمى لوسكوليسكوب. هذا الدور ديالو هو انه يعطيني التيار، الشكل ديال التيار الكهربائي بين قطبي واحد المولد، ولا يعني اي حاجه كنقوم بالقياس ديالها، كيعطيني الشكل ديال التيار اللي فيها. دونك هاد الصوره هذه اللي خدينا هنا راه هي هذه. دونك هذا هو الجهاز اللي كيعطيني هاد الصوره هذه، هذا كيتسمى لوسكوليسكوب، راسم التذبذب باللغه العربيه. اذا هذه اللي شفتو هنايا هذه سيت اون فونكسيون كوسينوس، هذه فونكسيون كوسينوس، داله ديال الكوسينوس. كنلاحظ بان الداله ديال الكوسينوس كتبدا ليا، ما كتبداش ليا من زيرو، كتبدا ليا من واحد القيمه. مثلا هنا بدات ليا من واحد، صافي بدات ليا من واحد وغادي. دونك هذه كتسمى فونكسيون كوسينوس. نشوفوا لا فونكسيون سينوس، هذه هي لا فونكسيون سينوس كتبدا ليا من زيرو. دائما لا فونكسيون سينوس كتبدا ليا من زيرو، في حين ان لا فونكسيون كوسينوس كتبدا ليا من واحد لا فالور بيان ديتيرميني. داكوغ؟ دونك هذه سي لا فونكسيون سينوس. دونك هاد الصورتين هي باش نبين لكم لي ديفيرون تيب ديال لي فونكسيون، يعني الداله كيفاش كيكون الرسم ديالها مبيانيا. داله الكوسينوس كتكون هكذا، ما كتبداش ليا هي من زيرو، كتبدا ليا من واحد لا فالور، لانه الا خديت كوسينوس ديال واحد راه هو زيرو. صافي مزيان. ندوزو دابا نشوفوا ديفيرون تيب اللي كاينين في هاد لا طونسيون التيرناتيف، ولا الحوايج اللي كنخرجوا من هاد الصوره هذه، الحوايج اللي كنحسبوا في هاد الصوره هذه. كاين اول حاجه لا بيريود الى فريكونس، باللغه العربيه الدور والتردد. دونك لا بيريود هو الدور اللي شفنا قبيله، هذا كيتسمى دور، وكاين لا فريكونس اللي هو التردد. دابا نشوفوا شكون التعريف ديال كل واحد. اذا الدور هي لا بيريود دان سينيال التيرناتيف، يعني دور واحد الاشاره متناوبه، et la plus petite durée au bout de laquelle le signal se reproduit de manière identique et s'exprime en son. اذا الدور يا اما كناخذو قلت لكم من هذه النقطه كنمشي عاوتاني حتى البلاصه فاش كتبدا، دونك هذه البلاصه من هنا حتى لهنا راه هي دور، ولا كناخذ القمه ديال كل وحده، كناخذ هذه القمه وهذه القمه وكنحسب شحال بيناتهم، مفهوم؟ دونك هي دونك هذا كيتسمى دور وكنرمز ليه بالتي. اذا الدور هو اصغر مسافه ولا اصغر مده من خلالها تتعاود ليا لو ميم سينيال، كيتعاود ليا لو ميم سينيال. دونك من هنا حتى لهنا السينيال، حتى لهاد البلاصه هذه كيتعاود ليا نفس السينيال الاخر حتى لهنا، ونفس السينيال الاخر كيتعاود ليا حتى لهنا. دونك من هنا حتى لهنا دور. دونك كيفاش كنحسب هذا الدور هذا؟ بهذه العلاقه هذه تي تساوي اس اش فوا اكس، بحيث ان اس اش هي لا سونسيبيليتي اوريزونتال دو لوسكوليسكوب en seconde par division، هي الحساسيه الرأسيه ديال لوسكوليسكوب. هاد لوسكوليسكوب كيعطيني واحد الحساسيه رأسيه، مثلا تيقول لي الحساسيه الرأسيه ديال هاد لوسكوليسكوب هي هذه ديما كيعطيها لي في المعطيات، مثلا 2 سكوند بار ديفيزيون، يعني كل ديفيزيون بجوج ديال الثواني. يعني فاش غادي نمشي نحسب الدور غادي نعوض هذيك اس اش بديك القيمه اللي عطاني. و اكس شنو هو؟ اكس هو عدد
c'est le nombre de divisions correspondant à une période. هو عدد التدريجات ولا عدد المربعات التي تمثل كل بيريود. دونك شحال من دونك مثلا هذا البيريود هذا عطاني هو اس اش ديالو هو 2 سكوند بار ديفيزيون. شحال هو اكس؟ دونك غنمشي نحسب 1 2 3 دونك 3 divisions, 1 division, 2 divisions, 3 divisions. Donc, je vais dire l'application numérique, je vais dire t égale 2 secondes par division fois x. شحال عندي في x 3. Donc 3 ماذا؟ 3 divisions. 3 divisions. Donc شحال عطاتني؟ Donc 2 في 3 هي 6. ونشوف غنختزل باش غنختزل بديفيزيون حيت عندي هنا ديفيزيون في المقام وعندي ديفيزيون في البسط غنختزل بها باش يبقى لي السكوند. دونك غتولي عندي تي هي 6 سكوند. اذا الدور ديال هاد سميتو هي 6 سكوند حيت عطاني الحساسيه الرئيسيه هي 2 سكوند. مفهوم؟ دونك هاد العلاقه باش كنحسب الدور. دابا ندوزو نشوفو فريكونس التردد. La fréquence d'un céréal périodique alternatif correspond au nombre de périodes par seconde. Il est noté F صغيرة. Il s'exprime en hertz. دابا هذا كيتسمى الهرتز. هذا هو العالم اللي دار هاد الفريكونس هو الهرتز اش زد. دابا شنو هو الفريكونس؟ الفريكونس هو العدد ديال هاد تي في ثانية وحدة. شحال عندي من تي في ثانية وحدة؟ شحال من دورة عندي في ثانية وحدة؟ هذاك هو التردد. شحال ديال لو نومبر دو بيريود بار سكوند. كنحسبوا بهاد العلاقة هادي اف لان الرمز ديال الفريكونس هو اف كيساوي ليا المقلوب ديال تي. اذا في هذه الحاله ديالنا شحال كيساوي ليا اف؟ دونك اف شحال كتساوي ليا؟ كتساوي ليا 1 على 6. داكوغ؟ دونك 1 على 6. On va faire un calcul numérique vite fait. Donc c'est 0,60. Là c'est 0,16. 0,16 combien؟ الوحده ديال الفريكونس هي هرتز. دونك اش زد ندير اش زد سي كلير. فوالا اون باس. ندوزو دابا الحوايج عاوتاني اللي ممكن نخرج. دابا ملي كنعرف نخرج لا بيريود ولا لا فريكونس كاينه حاجه اخرى اللي هي لا طونسيون ماكسيمال ولا طونسيون افيكاس، يعني التوتر الاقصى والتوتر الفعال. التوتر الاقصى والتوتر الفعال. اذا شنو هو التوتر الاقصى؟ التوتر الأقصى ولا كنسميه l'amplitude ولا هو الوسع. C'est la valeur maximale de la tension ou la note UM. Il s'exprime en volts. كنحسبها بهاد العلاقة هادي UM كتساوي ليا SV فوا YM. دابا شنو هي لا طونسيون ماكسيمال؟ لا طونسيون ماكسيمال هي هاد القيمة هادي اللي كيوصل ليها هاد لا فالور اللي كتوصل ليها هاد الاشاره من هنا حتى لهنا حتى لهاد زيرو. هذه كامله كتسمى ليا يو ام لا طونسيون ماكسيمال ولا كنسميوها الوسع، يعني شحال باش واسع هاد لا طونسيون هاد الاشاره هادي. يا اما كناخذها من هنا ولا كناخذها من هنا بحال. دونك حتى هذه راه سي اون طونسيون ماكسيمال. دونك هذه كتسمى حتى هي طونسيون ماكسيمال. كيفاش كنحسبها؟ بالعلاقه يو ام تساوي اس في فوا واي ام، بحيث ان اس في هي لا سونسيبيليتي فيرتيكال. قبيله شفنا لا سونسيبيليتي اوريزونتال، دابا نشوفوا لا سونسيبيليتي فيرتيكال ودائما كيعطيها ليا الوحده ديالها هي الفولت على الديفيزيون. دونك مثلا في هذا لوكا عطانا مثلا اس في هي 4 فولت بار ديفيزيون مثال مثلا بار ديفيزيون. نمشي دابا نحسب يو ام، نمشي نحسب دابا لا طونسيون ماكسيمال. Y M هو لو نومبر دو ديفيزيون كوريسبون لامبليتود اون في. دونك غنشوف هنايا Y M وعدد التدريجات ديال لامبليتود ديال هاد الوسع. دونك شحال عدد التدريجات ديال هاد الوسع؟ 1 2. دونك Y M هي 2. دونك يو ام شحال كتساوي في هاد الحاله هادي؟ كتساوي ليا ماذا؟ 4 اللي هي لا سونسيبيليتي فيرتيكال فوا 2. دونك شحال غتساوي ليا؟ 8 فولت. Donc, في هذه الحالة عندي 8 فولت. C'est clair? Maintenant, on va voir la tension efficace. Donc, la tension efficace, donc, pour le vrai
Définition de la tension efficace. Donc, il s'agit de la valeur indiquée par le voltmètre lors de la mesure de la tension sinusoïdale alternée. دابا هاد لا tension efficace هي اللي لا tension اللي تنقرا في الفولتمتر ملي كنحسب واحد لا tension sinusoïdale. داكوغ. دونك ملي كنحسب واحد لا tension sinusoïdale ملي غادي نقرا لا فالور في الفولتمتر داك الفولتمتر كيعطيني لا tension efficace. داكوغ. الوغ هاد لا tension efficace كنحسبها بواحد لا غولاسيون هي UE égale à UM sur racine de 2. دونك توجور لا tension efficace كما كتعرفوا U ماكسيمال راه هي هادي. دونك هنايا حسبنا ديجا U ماكسيمال لقينا فيها 8 فولت. دونك الا بغينا نحسبوا U efficace U efficace هنايا غنلقاو بان 8 على racine de 2 غنلقاو je pense c'est 5, quelque chose. Donc 5, je sais pas, je me rappelle plus. Donc انتوما تشوفوا تحسبوا. Donc 5, donc en volt. Donc l'unité c'est le volt. Donc maintenant on va voir d'autres exemples de tension alternative. Donc on a ici une tension qui est sous forme de triangle. دونك هذه كنسميوها لا طونسيون تريونغولير كما كتشوفوا عندنا واحد الشكل اللي هو تريونغولير وعندنا هذا ليكزامبل الثاني اللي هو على شكل دي كاري كيعطيني لي كاري. دونك هذه كتسمى طونسيون كاري. داكوغ. دونك بوغ لا طونسيون افيكاس كما قلت لكم راه هي لا طونسيون اللي كيعطيني لو فولتمتر ملي كنحسب لا طونسيون لي سينوسويدال. دونك ملي كندير لو فولتمتر ما بين واحد لو جينيراتور سينوسويدال ديك لا فالور اللي كيعطيني لو فولتمتر راه هي لا طونسيون افيكاس. بارفوا راه كنحسبوها بهاد لا غولاسيون هادي اللي هي او كتساوي او ماكسيمال على راسين دو 2 على جذر جوج. دونك كيفاش جات هاد العلاقه؟ دونك جات بواحد لو كالكول اللي مازال ما دونك نتوما ما فنيت با كونسيرني. دونك توجور كتابليكو ديريكتومون هاد لا غولاسيون هادي. دونك او كتساوي او ام على راسين دو 2. Maintenant on va voir un exercice d'application. Alors sur l'écran de l'oscilloscope, donc nous visualisons une courbe de tension électrique appliquée entre deux pôles GBF. Alors عندنا واحد لو جينيراتور GBF. donc GBF هو على هذا الشكل هذا تيكون بحال هكذا. GBF تيقول لي بان راه هاد لا طونسيون اللي كيعطيني راه هي التيرناتيف. دونك ملي كنشوف هاد الشكل هكا كيعطيني كنهضر على la tension alternative. Donc l'oscilloscope كيعطيني واحد la tension بحال هكا. Alors donner la nature de cette tension. Donc كنشوف شنو كنشوف بان la tension elle est alternative. كنلاحظ بان alternative comme ça. Donc la tension elle est alternative. Donc tension alternative sinusoïdale على السينوسويدال لانها على شكل داله جيبيه. Maintenant de calculer la tension maximale U maximale de cette tension on donne SV 5 فولت على division. دابا قال لي حسب U maximale. كيما قلت لكم دائما لا سونسيبيليتي فيرتيكال راه كيعطيها ليا دائما. الوغ شنو نطبق العلاقه U maximale تساوي SV فوا YM. دونك بحيث ان YM راه هي الوسع. دونك نشوفوا لا غولاسيون. دونك U maximale سي SV فوا YM. عندي اس في هي 5 فولت وعندي اي ام هي جوج ديفيزيون. هانتوما واحد ها جوج نديرو التطبيق هذا هي 10 فولت. سي كلير. troisièmement on déduire la tension efficace. دابا قال لك استنتج tension efficace هي اي ماكسيمال على جذر جوج. اي ماكسيمال على جذر جوج هي 7.07 فولت. دونك لا tension efficace هي 7.07 فولت. Quatrièmement, calculer la période T, sachant que SH est 5 millisecondes par division. Et là, quand la période كنحسبها بلا relation T تساوي SH fois X. بحيث أن X هو nombre de division horizontale fois grand X. Donc نشوف SH عطاني فيها 5 مليسكوند. ما تنساش بأن راه T الدور دائما بالتالية. و اكس راه ندير لي ديفيزيون. دونك نشوف الدور. دونك الدور قلنا من هنا. دونك الدور هذا كامل ودور حتى لهنا حتى لهاد البلاصه ولا غادي نحسبو من هنا حتى لهنا. دونك نشوف شحال من ديفيزيون عندي 1 2 3 4. دونك عندي 4 ديال لي ديفيزيون. الا خديت من كل قيمه
واحد جوج ثلاثة أربعة. دونك 4 ديال لي ديفيزيون. دونك نديرو تطبيق عددي. دونك هنايا 4 ديال لي ديفيزيون s'il vous plaît. دونك 4 ديفيزيون. Donc 5 fois 4. Pardon. Donc c'est 40. 40 millisecondes. Maintenant, on va déduire la fréquence de cette tension. La fréquence, petit f égale à 1 sur t. Petit f égale à 1 sur t. Donc t est 40. غتولي ليا هنايا 40 Hz. D'accord, rectifié. Donc voilà pour cette dernière partie ديال الدرس ديال لا طونسيون الكتريك. بهذا كنكونوا وصلنا لنهاية الدرس بصفة نهائية. Donc غندوزو les exercices, la série des exercices. Merci pour votre attention et à plus.